اكبر نصبه نصبات عليا هي هذه، وبواحد الطريقة فنيه. كتصور حتى من القهوة اللي داني الا ما فيهاش كاميرات. لقيت واحد شوية ديال الفلوس، حبيت نشري واحد الطوموبيل نعمل بها التجارة حره. تلاقيت مع واحد السيد appel بحال ما هكا، هذاك الشيء ديال الفيس يعني appel، هضرت معاه كذا، عجبتني الطوموبيل كذا هذيك، قلت له ودي نشري من عندك كذا هذه. درت معاه بالجمعة بالعشيه واش بحال ما هكا، قال لي باش ما تجي عندي، جينا للكافي ريحنا شفنا الطوموبيل، جبنا معنا فحص تيكانيك باش يقلب الطوموبيل، قلبها عادي ما كاين حتى شي حاجة، كلشي normal بالنسبة لكل شيء. الوقت اللي قلت لي باش انا نتكاتب انا وياك، قال لي شوف باش ما تجيب لي الفلوس جيب لي العربون بعدا، وديك الساعة مرحبا. قلت انا عادي ماشي مشكل، العربون عادي ماشي مشكل. جيت عنده المرة الاولى عطيته 5000 درهم عربون، خلى لي compte ديالو، خلى لي le compte باش يثبتني مزيان، خلى لي compte نتاع بطاقة التعريف نتاعو هذيك، قال لي زعما انا ما تخافش من شي حاجة ولا هذه، باش رانا مع confiance كذا هذه، وحتى انا باغي نبيع وتزنق. وباش كملها لي قال لي انا باغي نتزوج، انا يعني مزير، يعني انا مزير باغي نتزوج، انا ما نبيعهاش وكذا وهذه، ولكن انا مزير انني باغي نتزوج، باغي نكمل مع واحد الناس، انت عارف واحد l'affaire اللي هي طويلة وقوت الهضرة وكذا. قلت له عادي ماشي مشكل، عطيته ديك 5000 درهم عربون المرة الاولى باش ما غادي تدوز شي deux jours بحال هكا باش غنعاودو نتلاقاو زعما باش غنتكاتبوا. الوقت اللي جيت انا جايب معايا الفلوس، يعني هو كياكد عليا زعما راه حنا اليوم نقضيو اليوم نقضيو اليوم نقضيو. قلت له OK ماشي مشكل عادي. المهم جبت معايا الفلوس ماشي مشكل، معايا حتى العائلة ديالي، معايا العموم ديالي وشي واحد من عائلتي. قلت له شوف باش غنمشيو للمكتب اننا باش نتكاتبوا هادي، وديك الساعة عادي نكملوا الوريقات نتاعنا. الوقت اللي وصلنا قال لي هو تعطيني الفلوس، قلت له ودي نتكاتبوا عادي. تتكاتبوا تعطيك تكاتبوا تاخذ رزقك اصاحبي ماشي مشكل. قال لي شوف انا راه مزير وهادي وهادي وكذا، بواحد بواحد البرودة، فهمت؟ ديك الانسان زعما كتشوف انسان راه محطم واحد الدرجة، زعما راه باغي يبيع واحد الحاجة اللي هي جزء منه، وتا هو دايرة بالعذاب وكذا وهادي. قلنا ماشي مشكل عادي، ما السيد معانا وهادي دا 5000 درهم المرة الاولى، كون مشى يعني غيدير 5000 درهم ويمشي، ولكن هو السيد نيت كان بنت لي يعني دجاجه مهوره كما كنقولوا، قال زعما نرجع نضرب كل شيء ونزيد، وبالفعل هو غيضرب كل شيء في الاخر ماشي مشكل. جا سيدي قال لي شوف باش ما رانا انا نكذبش عليك، انا رانا شاري الطوموبيل غير بالوكالة، وخصني نجيب السيد هو اللي نضي معاك الشغل، ولا يجي نعيط ليه هو يكتب ليا وعاد نعاود انا نكتب ليه. قلت له شوف خويا زين، انت غتكتب ب 4000 درهم وغتعاود عاوتاني باش غتعاود تكتب وغيتقاموا عليك الاوراق، لا ما خليه هو يكتب معايا انا، مريضنا هو مول الملكية يكتب معايا انا، وانت هذيك الساعة راك انتو بيناتكم شوف انتوما اشنو دايرين. قال لي صافي ماشي مشكل، قال لي شوف طوموبيل ها هي عندك كلشي عندك، عطينا 2 المليون خليني نمشي نفك راسي، ها هي عندي دابا عندي 500,000، عطيتيني 100,000 عربون وبقات 2 المليون انا باش ما غنديها، الطوموبيل ها هي عندك كلشي هو عندك. غدا ابو نور بالجمعة، ماشي غدوز هي بالجمعة، غدوز شي deux jours يعني السبت والحد، وباش الاثنين هي باش نقضيو الغرض يا ربي. قال لي شوف الطوموبيل عندك كلش عندك، ها ال contact كلش عندك. قال لي صافي غير قضي انت المسائل، انا غنجي عندك نمشيو نتكاتبوا، نجيب لك السيد ونمشيو نتكاتبوا. شد هذيك 2 المليون، قلت انا ودي الطوموبيل هي عندي، يعني انا صافي شديت الطوموبيل انا، ولكن غير هي بهذا المصطلح غنقولوها الكلاخ، يعني ما هو بصراحة راه قمة الكلاخ، هذا قمة الغباء. المهم شديت انا الطوموبيل مشيت للدار فرحان، راك عارف العائلة ومبروك كذا هادي، المهم بخير باش رانا غادي نمشيو زعما نأديو الواجب وكذا وهادي. في العشية نقول لك شي 8 بحال ما هكاك ولا شي 8 بحال ما هكاك، كنسمع كيسولوا في الدار، خرج عندهم الوالد نتاعي وشنو كاين وشنو كاين، الناس المخزن داير بالطوموبيل كذا هادي، كيقلبوا فيها شنو كاين. قال لي الطوموبيل هادي مشفوره. وكيفاش راه مشفوره؟ انا راه شاريها فلوسي، انا نعيط لك السيد دابا، جبت التليفون صونيت والو، ما كاينش حتى شي حاجة، ما كاين طافي، ما كاينش طافي، ما كاين اصلا. هذيك النمرة ما بقاتش خدامه، طردقها ولا اش داير لها الله اعلم، ولا carte nationale ما اشنو داير لها. واسمع ال plan شنو هو، la carte ديالو ما غادي نشوفها انايا حتى غادي نمشي عند المخزن عطية يقول لي هاد la carte هادي راه ما مصايباش هنا، مصايبه في اسبانيا. هذا راه معاود في اسبانيا، وهو عنده la carte ديالو مغربية وعنده هذيك اسبانيا مضروبة مزوره. هو مني غادي يوصل، انا جايك l'affaire، مني غيوصل غيسوسني غيقول لهم بلي هادي راه طايحة ليا، والطوموبيل كانت في الطوموبيل وكان طايحة ليا غير في الطوموبيل وانا ما كنتش مادية فيها كاع، والطوموبيل السيد داير ليه غير وكالة وتشفرات ليا الطوموبيل. صدقت انا مشات لي الفلوس وصدقت انا ضارب الحبس، يعني والآخر فابور. مول الطوموبيله بصح داير الوكاله. بصح دير ليه الوكاله، ولكن هذاك الثاني اللي دم عندي 2 مليون كيقول طوموبيلتي مشفوره. ملي جاو جبدوا la carte قلت لهم هاتوا راه عاطيني la carte راك دايرة هادي، قالوا لي هاد la carte مصايبه في اسبانيا، وقال لهم هو بلي هاد la carte راه مضروبة ليا ورانا غير لايحه في الطوموبيل، انا ما جريش مع la carte باللي راه واش في المروك ولا فهمتي؟ اش فهمتي ولا لا؟ جونس مشات هذيك جوج 500,000، وزيادة على ذلك ضربت العقوبة باستئناف وبكل شيء، ضربت فيها 3 شهور. تشديتي؟ Bien sûr تشديت 3 شهور اللي ضربت فيها. لانك ومشات الفلوس راه سارقها. اشنو la carte؟ هي كيقول لك la carte انا غير طايحة فيها، عندك شي شهود، عندك شي دليل، كتصور واحد الحاجة. بعدا انا شوف انا اكبر نصبه نصبات عليا هي هذه، وبواحد الطريقة فنية. كتصور حتى من القهوة اللي داني الا ما فيهاش كاميرات، باش غادي تمشي عندهم وغتقول لهم ودي ردوا لي رانا جيت تقهويت عندكم نهار فلان فلاني ولا كذا. وحيت المخزن ملي كيدخل المخزن كيدير خدمته بيدو، واخا مول القهوة ما غيبغيش، المخزن هو اللي كيدير ديك الاجراءات. والو هي قضية مدروسة، يعني قضية مدروسة تخطيطيا، ما كاينش تخطيطيا داك الشيء هو هذاك. ما قدامي برك قدام المخزن عادي كيقول لي اخويا انت شفرتيني انا دعيتك الله. الشيء اللي كيقول لي انا دعيتك الله اخويا، هو اللي سافر وكيقول لي ديال الحلال راه كيرجع لمواليه.